ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، سيارات مصقعة يمين يسار. هذه طلعة الهبوب اليوم 22/5/1440. الله المستعان. خلف جامعة طيبة هذا سيارات روحت والله. يا الله لا اله الا الله. الحمد لله ان ما في احد، باقي السيارات ما هي مشكلة. صبر يا شيخ، اصبر دقيقة. الحمد لله على كل حال، احنا سالمين والحمد لله. اجلس فين؟ روح يا رجل اجلس. الحمد لله على كل حال. هذا جوا صار شغال لحاله. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله، سحابة ما هي بسيطة، ما شاء الله، وسيول. هذا بخار البرد. اليوم 27 يناير 2019، تصوير مسرح الحربي.